ادعك الفانوس يا مصطفى. ده زعلان مني في حاجة يا ابني. يا بتاع الكلاب يا بتاع الكلاب. اديني دخان. جدا. هلا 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 هلا. ايه ده ايش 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 ايش. هلا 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 هلا. يخرب بيتك انا كده مش باين. انت عفريت؟ مش مقتنع بيا ولا ايه؟ ابوك كان بيقول لامك ايه؟ كان بيقول لها يا بيبي. يا حبيبي اللي خاف من العفريت يطلع له ينزل له. تفتري على اي حد. تفتري على اي حد اشمعنى؟ عشان لسه شارب البول. ليه يا حبيبي انت كبير يا ابني هتلعب بالفانوس ليه؟ يا عم هلعب واقول حلو يا حق كده يا عم. حلو يا حلو انت شحط يا ابني. ده ايه ده ايه؟ انا العفريت؟